طيب نشوف المثال هذا سوا. لاحظ انه اطوال قصيرة، فدك تفتح ملف امبريال. فتحت الملف بدك تجهز اللاير. عندك طبقة الزيرو وطبقة السنتر. السنتر التايب تبعها يكون سنتر. ويلا نبلش. خلينا نبلش بالمنطقة هاي بالأول. هاي إيديت. طيب نبلش من هون. لاحظ انه بلش بدائرة، واحدة صغيرة واحدة كبيرة، فإنه هاي دياميتر عادي أي مكان بلش. دياميتر 2.5. هاي انتر. ولاحظ الثانية راديوس 1.75. عندك دائرتين صغار هون ببعدوا عن هذا المقدار. نعمل اشتراك عادي. مقدار 4. ثبت ايدك. احكي سنتر، روح لليمين لمقدار 4 لحاله حيثبت لك اياه. فهاي 0.57. الثانية دياميتر، أو لو استعملت راديوس ما في مشكلة. 0.6. تمام. تمام، خلينا نعمل الخارجية. هاي عبارة عن تانجنت راديوس، تكون بين هون وبين هون. الراديوس تبعها 5. هاي انتر. جيب الترم وامسح الزيادة. برضو عندك تانجنت راديوس المنطقة هاي والمنطقة هاي 5. هاي انتر. جيب الترم وامسح. لاحظ ان الأقواس الداخلي هذا وهذا عبارة عن اوفست للخارجي. هذا المقدار 0.5. فإنه اختار الخط، نعمل اوفست 0.5. وهي نديها لجوا برضه من هذا ولجوا. تمام هيك. تمام. جيب الترم، امسح هاي الأشياء بتلزمناش. هسه بدنا نعمل الدوائر. هاي عبارة عن برضه تانجنت راديوس. هون 0.25. برضه هون 0.25. المنطقة هاي 0.25. هون 0.25. طيب جيب ترم، نظف الرسم. عنا هذولا مش موجودات. هذا مش موجود برضه. هذول مش موجودات. وهاي الأشياء. طيب هيك ايش بصفي عنا البوليجون ونضيف سناتور بس. طيب هاي البوليجون كم ضلع؟ 6 أضلاع بالسنتر هذا. لاحظ انه معطيني بعد بين ضلعين، فانه تكون about circle. ونصف القيمة 0.75. فهاي 0.75 وهي انتر. طب خلونا نضيف سناتر بس. طيب هاي لاين. عادي لو أديت هذا زيادة ما في مشكلة، ولو خليته برضه ما في مشكلة. طيب نضيف سنتر هون. السنتر مش عشان البوليجون، عشان الدوائر هاي. برضه هذا نفس الاشي، لو خليته هيك ولو مطيته شوي ما في مشكلة. لا أنا بديش ميد بوينت، بدي سنتر أو شكله منطبق عليها. طيب شوي مد هذا. عشان في هالمنطبقات بعض بعيدا. طيب حرك على الدائرة عشان نجيب السنتر. وهيك بتكون الرسم جاهز. والله يعطيكم العافية.